Guten Abend, liebe Zuschauer, ich möchte Sie zu unserem Fernsehdeutsch hochkommen und Sie willkommen heißen. أعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم, أهلا بكم ولقاء متجدد وحلقة من حلقات اللغة الألمانية. Unser Thema heute ist über Sprachlernen. الموضوع النهاردة هيكون عن تعلم اللغات أو über einen Sprachkurs. Sprachkurs يعني كورس لغة. لو حبينا نحن ناخد كورس, يا ترى إيه الفوتشاتس اللي إحنا ممكن نستخدمه في تعلم اللغة؟ طبعا كلنا او اللي بيحب يتعلم اللغه الالمانيه اكيد لو حبيت ان انا اعمل شقاق كورس او اعمل كورس لغه في بعض الكلمات اللي انا ممكن استخدمها في موضوع كورس لغه او الكورس اللغوي ده اللي احنا هنتعرض ليه في حلقه النهارده. هنشوف كل التعبيرات او كل الامثله اللي تخطر ببالنا في تعلم اللغه الالمانيه. تعالوا نبدا مع بعض الحلقه بتاعتنا ونشوف مع بعض الباوربوينت اللي احنا حضرناه. يا ريت نجيب ورقه وقلم ونكتب مع بعض الفورد شاتس اللي احنا هنتعلمه في حلقه النهارده والريد فيندون كان والاوستروك اللي احنا هنستخدمها في حلقتنا النهارده في تعلم اللغه الالمانيه. هنبدا مع بعض الباوربوينت ونشوف عندنا يا ترى ايه التعبيرات المهمه اللي احنا ممكن نستخدمها في كورس اللغه الالمانيه او في تعلم اللغه الالمانيه. نشوف مع بعض. لو بصينا لأول جزئية عندنا أو أول كلمة عندي شبخاخن. يعني شبخاخن جمع كلمة شبخاخ يعني اللغة ودي شبخاخن يعني اللغات. وزي ما احنا شايفين احنا في عندنا في بنت شايلة قواميس ودي أسماء لغات مختلفة. تعالوا نتعرف فيها على أسماء اللغات. عندنا زي ما بنقول شبخاخن يعني لغات. ولو جينا بصينا مع بعض يا رب تكون الصورة واضحة. في عندنا تشيكيش, تشيكيش اللغة التشيكية. عندي بولينش اللغة البولندية. في عندي سلوفينش وسلوفاكيش اللغة سلوفاكيا. رومينش اللغة الرومانية. بولغارش اللغة البولغارية. فينش اللغة الفنلندية. شويدش اللغة السويدية. دينش اللغة الدنماركية. شبانش اللغة الأسبانية. فرنسوزش اللغة الفرنسية. جريكش اللغة اليونانية. نيدرلندش اللغة الهولندية. انجلش اللغة الإنجليزية. إيطاليينش اللغة الإيطالية. وعندي بورتوغيزش اللغة البرتغالية. آخر واحدة بورتوغيزش. يا رب تكون الكلمات واضحة ونقراهم مع بعض مرة كمان. طبعا أول واحدة أونجاريش اللغة المجرية. بعد كده عندي تشيكيش اللغة التشيكية. بولينش اللغة البولندية. سلوفينش. سلوفاكيش اللغة لغة سلوفاكيا. رومينش اللغة الرومانية. بولغاريش اللغة البولغارية. فينش اللغة الفنلندية. شويدش اللغة السويدية من شويدن. دينش من الدنمارك اللغة الدنماركية. شبانش من اسبانيا اللغة الاسبانية. فرنسوزش اللغة الفرنسية من فرانكرايش. وعندي جريكش اللغة اليونانية من جريكنلاند. وعندي نيدرلندش من نيدرلاند. نيدرلندش يعني اللغة الهولندية. وعندي انجلش اللغة الانجليزية. ايطاليينش اللغة الايطالية. واخر حاجة طبعا ايطاليينش من ايطاليا. وانجلش من انجلش اللغة الانجليزية من كروس بريتانيا او سواء او اس ار الولايات المتحدة الامريكية. وفي عندي البرتغيزش اللغة البرتغالية. طبعا دي اسماء الشبراخن اللغات. لو جينا بصينا للكلمه اللي بعد كده عندي دي موتر شبراخ. ويعني ايه موتر شبراخ؟ يعني اللغه الام. اللغه الام يعني احنا عندنا هنا في مصر انصر موتر شبراخ است عربيش. اللغه الام بتاعتنا هي عربيش اللغه العربيه. طبعا اللغة الأم في ألمانيا أو للناس الألمان بيكون دويتش. وده دي دويتش سبراخ اللغة الألمانية.
فكلمة موتا شباخة هي اللغة الأم اللي احنا بنتحدثها في البلد عندنا. طبعا الإيجيبتون استي موتا شباخة استي أغابش شباخة أو اللغة العربية أو أغابش استي موتا شباخة في دي إيجيبتر. اللغة العربية هي اللغة الأم للمصريين. يبقى كلمة موتا شباخة يعني اللغة الأم. شوف مع بعض. Meine Muttersprache ist Arabisch. اللغة الأم بتاعتنا هي عربي، هي اللغة العربية. لو جينا بصينا هنا ده بيتكلم بيقول ich habe zwei Muttersprachen. Mein Vater spricht Arabisch und meine Mutter Französisch. يبقى هو عنده zwei Muttersprachen، لغتين أم. اللغة الأولى هي العربي واللغة الثانية Französisch، weil sein Vater spricht Arabisch und seine Mutter spricht Französisch. يبقى كلمة موتاشبراخة هي اللغة الأم، ورجمع موتاشبراخن اللغات الأم. طيب نسمع دي التي تشبرش فيها شبراخن بولينيش إيطاليينيش إنجليش و دويتش. طيب يبقى احنا بنميز ما بين حاجتين. في عندي حاجة اسمها دي موتاشبراخة اللي هي اللغة الأم، وأقول meine Muttersprache ist Arabisch aber ich spreche drei oder vier oder fünf Sprachen. لكن أنا بتحدث vier oder drei oder fünf Sprachen، بتكلم ثلاث لغات أو أربع لغات أو خمس لغات حسب أنا بتكلم إيه. وفي الحالة دي أنا بعددهم ich spreche Deutsch, English und Französisch zum Beispiel. وفي حالة تعدد اللغات أنا بكتب كومة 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 وآخر حاجة، أو لو في أكثر من حاجة أنا بعددها بكتب كومة وقبل آخر حاجة بكتب أنت. يبقى لما اجي اتكلم عن نفسي وعايز اتكلم عن اللغه اللي انا بتعلمها او بتكلم عن اللغات عندنا، بتكلم بقول meine Muttersprache ist Arabisch und ich spreche drei Sprachen Deutsch, Englisch und Französisch oder Deutsch, Englisch und Italienisch وهكذا. في فرق ما بين المتاشبراخه اللي هي اللغه الام بتاعتنا واللغات الاجنبيه اللي انا بتعلمها. وطبعا ممكن اقول ich spreche Englisch oder ich lerne Englisch als zweite Fremdsprache oder als dritte Fremdsprache. بتعلم اللغة الإنجليزية als erste Fremdsprache كلغة أجنبية أولى، oder als zweite Fremdsprache كلغة أجنبية ثانية، oder als dritte Fremdsprache كلغة أجنبية ثالثة. يبقى أنا عندي في كلمة سبراخة لغة، في عندي موتاشبراخة اللغة الأم، وفي عندي حاجة اسمها Fremdsprache اللي هي اللغة الأجنبية. طيب احنا عددنا اللغات وقلت ich spreche drei Sprachen Englisch, Deutsch, Französisch, Italienisch, Rumänisch، أي لغة أنا بتحدثها بذكر اللغات اللي أنا أو أستطيع أن أتحدثها. شوف مع بعض. في الجملة التالية ich lerne seit drei Jahren Portugiesisch. طيب عايز اقول انا بتعلم اللغة الألمانية بقالي 3 سنين، بقالي 4 سنين. يبقى انا بستخدم هنا seit، بستخدم البريبوزيسيون seit، واخد بالي ان seit بيجي بعديه داتيف. يعني اقول ich lerne seit einem Jahr Deutsch، انا بتعلم اللغة الألمانية بقالي سنة. يبقى ich lerne seit einem Jahr Deutsch oder ich lerne Deutsch seit einem Jahr. اخد بالي ان seit بيجي بعديها داتيف. فكلمة Jahr أعطي كلمة حدث، الأمبشنت أرتيكل هيكون ein، فبقول seit einem Jahr. طيب في حالة البلورال، في حالة الجمع، عايز أقول أنا بتعلم بقالي 3 سنين، يبقى ich lerne Deutsch seit drei Jahren. واخد بالي إن يا في حالة البلورال، يا الجمع بتاعها Jahre، وفي حالة الداتف بيكون seit drei Jahren. زي ما قلنا إن seit ده بريبوزيسيون كومت من الداتيف، واللي بعديها بيوضع في حالة الداتيف. طبعا لو كلمة بلورال جمع زي كلمة يار، طبعا يار بتجمع تبقى يار، أخد بالي إن في النهاية لازم بحط الحرف إن. نكمل مع بعض. و ich lerne erst einen Monat Chinesisch. أنا هتعلم اللغة الصينية einen Monat، فترة شهر. Ich lerne schon fünf Jahre Russisch. Ich lerne schon fünf Jahre Russisch. أنا بتعلم اللغة الروسية schon
بالفعل بقالي 5 سنين اشتغل شون 5 Jahre روسيش روسيش اللغة الروسية. Ich spreche Polnisch, auch ich spreche perfekt Schwedisch. طبعا انا دلوقتي عايز اقول انا يا ترى درجة التحدث بالنسبة للغة بيكون ازاي. فممكن اقول ich spreche perfekt Deutsch او ich spreche perfekt Schwedisch. انا بتحدث شويديش اللغة شويديش اللغة السويدية perfect perfect يعني بطلاقة. او ich spreche perfect Deutsch انا بتكلم اللغة الألمانية perfect بإجادة تامة. وده لو زي ما احنا شفنا الجملة اللي بعديها ich spreche sehr gut Deutsch انا بتحدث الألمانية sehr gut. يا اما اقول sehr gut يا اما اقول gut يا اما اقول perfect oder ganz einfach ich spreche ein bisschen واقول انا بتكلم ein bisschen يعني قليل من. ich spreche ein bisschen Serbisch انا بتكلم قليل من اللغة الصربية. انا بتكلم هنا في التعبيرات ديت عايز اعرف يا ترى مدى اتقاني للغة ايه. يعني انا عايز اقول انا بتكلم او بكتب في الليبنسلاوف بتاعي بكتب في السيرة الذاتية بتاعتي عن تحت كلمة شبراخن تحت اللغات يا ترى مدى اتقاني للغات ايه. اتكلمت كتبت الموتاشبراخ بتاعتي ايه كتبت الفرنش براخ بتاعتي ايه وعايز اقول مدى اجابتي للغة بيكون ايه. ممكن اقول ايش شبراخ gut Deutsch انا بتكلم الماني كويس وده sehr gut Deutsch وده ich spreche perfect Deutsch او انا بتكلم على سبيل المثال ein bisschen Französisch انا بتكلم قليل من الفرنسية بتكلم فرنساوي بس مش كتير يبقى ein bisschen اعرف حبة فرنساوي اعرف حبة ايطالي اعرف قليل من اللغة الايطالية يبقى ich spreche ein bisschen Italienisch ich spreche ein bisschen Französisch لكن انا بتكلم perfect Deutsch او بتكلم sehr gut Deutsch oder gut Deutsch ده بالنسبة للصفات في درجة اتقان اللغة. نكمل مع بعض. Unter Sprachen ممكن نقول التعبير التالي ich spreche schlecht Rumänisch. Ich spreche schlecht Rumänisch. أنا بتكلم روماني بس schlecht. يعني سيء. أنا بتكلم بس اللغة عندي مش كويسة. اللغة الرومانية ما اعرفش فيها كتير يبقى ich spreche schlecht rumänisch. يبقى انا عندي اكثر من تعبير للتعبير عن اتقان اللغة يا اما بتكلم perfect يا اما sehr gut يا اما gut يا اما ein bisschen يا اما schlecht. زي ما احنا قلنا تدرج اجادة اللغة ich spreche fließend Deutsch كلمة fließend يعني بطلاقة او perfect Deutsch او sehr gut Deutsch oder gut Deutsch oder ein bisschen Deutsch أو آخر حاجة schlecht Deutsch أنا بتكلم اللغة الرومانية أو اللغة الإنجليزية أو كذا سيء ما بعرفش أتكلم كويس يبقى ده schlecht. طيب بعد إتقان اللغات يا ترى إيه التعبير التالي اللي ممكن نعرفه؟ أنا عايز أتعلم اللغة يا ترى لما أجي أقول أنا عايز أتعلم لغة أقولها إزاي؟ Ich möchte oder ich will wenig lernen. أنا عايز أتعلم اللغة الفنلندية. Ich möchte oder ich will Finnisch lernen. وطبعا أنا هغير اللغة عندي. Ich möchte Deutsch lernen oder ich möchte Französisch lernen oder ich will Italienisch lernen. سواء Verb möchten أو فعل wollen وبحط اللغة عندي Finnisch, Italienisch, Russisch, Rumänisch أي لغة عندي بحط معها فعل wollen أو möchten والverb عندي بيكون في حالة الانفينيتيف. تعال نشوف ich habe 4 Jahre lang Türkisch gelernt. طيب انا عايز اقول انا اللغة دي اتعلمتها طوال 4 سنوات او مدة 4 سنوات. يبقى ich habe اخد بالي انا اتعلمت اللغة ده perfect. ich habe 4 Jahre lang طوال او طيلة ال4 سنوات Türkisch gelernt. طبعا انا بغير في الجمل زي ما احنا شايفين في كل في كل سلايدز احنا بنغير فيها اللغة يعني مرة بورتوجيزي مرة دويتش مرة ايطاليانيش مرة تركيش بحيث احنا ناخد بالنا من اسماء اللغات او اللغات المختلفة نذكرها كل لغة في شريحة مختلفة. يبقى ich habe 4 Jahre lang Türkisch gelernt.
أنا اتعلمت تلت 4 سنوات تركيش، اللغة التركية. In der Schule habe ich Englisch und Französisch gelernt. طيب أنا عايز أذكر إن اللغة دي أنا اتعلمتها في المدرسة. يبقى بذكر إن der Schule habe ich Englisch als erste Fremdsprache und Französisch als zweite Fremdsprache gelernt. Oder in der Schule habe ich Englisch als erste Fremdsprache, yani bei uns in Ägypten lernen wir Englisch als erste Fremdsprache. اللغة الأجنبية عندنا في مصر اللي احنا بنتعلمها بيكون die englische Sprache oder Englisch. Und dann kommt die zweite Fremdsprache, وبعد كده بناخد اللغة التانية. ومن كان aus 4 Sprachen auswählen. نقدر نختار ما بين 4 Sprachen und zwar Deutsch, Französisch, Italienisch oder Spanisch. طبعا in den meisten Schulen wählt man entweder Englisch, entweder Deutsch, Italienisch, Französisch oder Spanisch aus. بنقدر نختار ما بين 4 لغات عندنا als zweite Fremdsprache أو كلغة أجنبية ثانية، ألا وهي الدويتش اللغة الألمانية، فرانسوزيش اللغة الفرنسية، إيطاليينيش und Spanisch. طيب يبقى أنا ممكن أتكلم وأقول أنت يا شولة لأن إيش دويتش؟ ولا habe ich Deutsch und Französisch, Deutsch und Englisch. أذكر اللغات اللي تعلمتها في المدرسة وفي الآخر kommt das Partizip Perfekt gelernt. In der Schule habe ich Englisch und Deutsch gelernt. نشوف مع بعض الجملة التالية. Ich lerne seit einem Jahr, seit 4 Jahren Deutsch. Ich lerne seit einem Jahr. أنا بتعلم ألماني seit einem Jahr, منذ عام, oder seit 4 Jahren oder منذ 4 أعوام Deutsch. Ich lerne schon 3 Jahre Deutsch. أنا بالفعل بتعلم ألماني طيلة 3 سنوات. يبقى أنا ممكن بعبر، عايز أقول أنا بتعلم اللغة بقالي كم سنة، 3 سنين أو 4 سنين. ممكن أقول seit 3 Jahren oder ein anderes Ausdruck oder ein anderer Ausdruck. أقول ich lerne schon 3 Jahre Deutsch. Ein anderer Ausdruck: ich lerne schon 3 Jahre Deutsch. Ich lerne seit Februar oder seit 2013 oder seit September 2012 Deutsch. طيب أنا عايز أتكلم وأقول أنا بتعلم اللغة منذ، أنا بدل ما بقول بقى منذ 3 سنين وأربع سنين وخمس سنين، أنا ممكن أقول seit Februar oder seit Januar oder seit März oder seit 2016. أنا بتعلم اللغة الألمانية من سنة 2016 oder seit September 2015, من سبتمبر سنة 15 أو سنة 2013 Deutsch. يبقى أنا عايز أقول أنا بتعلم منذ كذا، فأقول seit، ويذكر بعديها إما المونات الشهر أو على طول بقول السنة على طول أو الشهر والسنة زي ما إحنا شايفين في الجملة بتاعتنا. Ich besuche oder ich mache einen Deutschkurs im oder am Goethe-Institut. Ich besuche also und eine Bammel Kurs oder eine Bachelor-Kurs im Hauptamt Goethe. Immer und ich mache einen Deutschkurs oder ich besuche einen Deutschkurs. Und beide sind richtig. Ja, und ich besuche oder ich mache einen Deutschkurs. Und طبعا بذكر المكان أنا بتعلم فيه في Goethe Institut في معهد Goethe. يبقى يقول ich mache einen Deutschkurs oder ich besuche einen Deutschkurs. Ich lerne seit auch ich lerne in einer Sprachschule Deutsch. Ich lerne in einer Sprachschule Deutsch. أنا بتعلم لغة in einer Sprachschule في مدرسة لغات. وكلمة سبراخشولة يعني مدرسة لغات. يبقى ich lerne in einer Sprachschule Deutsch. Ich lerne in meiner Schule Deutsch. طبعا ich lerne in meiner Schule Deutsch. أنا بتعلم في المدرسة بتاعتي اللغة الألمانية. Ich lerne in meiner Schule Deutsch. Ich studiere an der Universität Deutsch.
Ich studiere an der Universität Deutsch. Anna بدرس an der Universität في الجامعة Deutsch اللغة الألمانية. وخبري studieren an. يدرس في. Studieren an der Universität يدرس في الجامعة. وخبري أنا قلت في الجملة اللي فاتت ich lerne Deutsch in der Schule oder in meiner Schule. لكن studieren an der Universität. الفرق ما بين الاثنين. Lernen, فعل lernen, هقول in einer Schule. أنا بتعلم في مدرسة. لكن لو دخلت المرحلة ما بعد الدراسة الثانوية لو دخلت المرحلة الجامعية بستخدم بدل ما فعل lernen بستخدم فعل studieren. وstudieren يعني يدرس في الجامعة وأقول studieren an einer Universität يدرس في جامعة. Ich studiere Deutsch an der Universität oder an einer Universität بدرس اللغة الألمانية an einer Universität في جامعة. يبقى studieren an يدرس في وزي ما بقول an einem Institut oder Sprachinstitut oder an einer Universität أو بدرس في جامعة. نكمل مع بعض. Der Deutschkurs dauert einen Monat oder dauert sechs Monate. طيب أنا عايز أتكلم على كورس اللغة وعايز أقول ده بيستغرق مدة شهر أو سكس مونات ستة أشهر. أخد بالي إن هنا الجملة لازم تكون في حالة الأكوزاتيف. Der Deutschkurs كورس اللغة الألمانية dauert بيستغرق هقول لو كان شهر هاخد بالي إن كلمة مونات هنا هيكون في حالة الأكوزاتيف ومونات الأرتيكل بتاعها دير. لو حطيت أم بشنطة أرتيكل أين هتبقى أينن. يبقى der Deutschkurs dauert einen Monat. Oder لو كانت الكلمة بلورال عايز أقول drei Monate هقول der Deutschkurs dauert zwei Monate oder dauert drei Monate. يبقى أنا بتكلم عن لما أجي أسأل wie lange dauert der Kurs أو wie lange dauert der Deutschkurs هقول der Deutschkurs dauert zwei Monate oder drei Monate. Oder der Deutschkurs geht vom September bis Mai. Der Deutschkurs geht vom September bis Mai. Kurs اللغة الألمانية من شهر سبتمبر حتى شهر مايو. Der مدة الكورس der Deutschkurs geht vom September bis Mai. طيب لما اجي اسأل في oft gehst du zum Deutschkurs? يا ترى بتروح الكورس قد ايه؟ كم مرة في الأسبوع؟ يبقى في الحالة دي بقول dreimal pro Woche gehe ich zum Deutschkurs oder in den Deutschkurs والاتنين richtig. Dreimal pro Woche وعايز أقول أنا الكورس أنا بروح الكورس مرتين في الأسبوع يبقى zweimal pro Woche. طب مرتين في اليوم zweimal pro Tag. يبقى كلمة pro يعني مرة في اليوم مرتين في اليوم مرتين في الأسبوع مرتين في الشهر كلمة pro اللي هي في الإنجليش per a week per a month. ففي الحالة دي كلمة per اللي هي pro. يبقى أقول zwei mal pro tag مرتين في اليوم zwei mal pro monat مرتين في الشهر zwei mal pro jahr مرتين في السنة. يبقى أنا بس أقول zwei mal oder drei mal pro monat أو pro يا أو دبليو وهكذا. طبعا ما فيش حاجة مرتين في السنة بس أنا بدي أمثلة على برو. يبقى لما أسأل في أوفت جيست دوت سم شبخاخ كورس أو في أوفت جيست دوت إن دين شبخاخ كورس هقول زوي مال برو ووخة مرتين في الأسبوع. وحاجة من الاثنين يقول جيه إيش سم دويتش كورس أو إن دين دويتش كورس وبايدة زند ريختيج. نكمل مع بعض. Dreimal pro Woche gehe ich zum Deutschkurs oder in den Deutschkurs. Ich habe montags und mittwochs von 19 Uhr bis 21 Uhr Deutschunterricht. طيب أنا عايز أتكلم عن الكورس بتاعي وأقول إن الكورس بتاعي بيبقى أيام كذا وكذا. زي ما شايفين ich habe montags und mittwochs von 19 Uhr oder von 19 bis 21 Uhr Deutschunterricht. Ich habe montags. واخد بالي ان احنا طبعا خدنا الايام قبل كده ونتذكر مع بعض ان دي فوخ الاسبوع في المانيا
بيبدأ من مونتاج، عندنا مونتاج، دينستاج، ميتفوخ، دونرستاج، فرايتاج، سامستاج، أو زون أبند وان زون تاج. دول أيام الأسبوع. لو أي يوم من أيام الأسبوع حطيت فيه الحرف الأس، أنا حولت ده من نومن من اسم حولته لأدفاب. في الحالة دي بقت مونتاكس، بقت كل يوم اثنين، فرايتاكس كل يوم جمعة، سامستاكس كل يوم سبت. يبقى أنا اديت عملية التكرار وأصبح في كل يوم سبت أو في كل يوم جمعة. في الحالة دي أنا بقول ich habe montags und mittwochs كل يوم اثنين وكل يوم أربع von 19 Uhr bis 21 Uhr، من الساعة 19 للساعة 21 عندنا Deutsch Unterricht أو درس ألماني أو كورس للألماني أو Deutsch كورس. بالمعلومات اللي احنا ذكرناها عن الدوتش كورس وعن تعلم اللغة الألمانية وعن السبراخن نكون وصلنا لختام حلقتنا النهاردة. Also das war's für heute, liebe Zuschauer. Also dann auf Wiedersehen zum nächsten Mal und Tschüss.